سلام مسيو، قبل ما نبداو نحب نشكر الناس الكل اللي قاعدة تتفرج وتبارتاجي وتعمل في الجامات ويشجعوا فينا على العودة في رمضان. نحبكم برشا. نعرف اللي بدا رمضان وحنا لتوا حكينا على برنامج سامي الفهري اللي تضحك تخرج. اي نعرف، هي المصيبة اللي في الاسم فما كلمة تضحك déjà. برنامج تضحك تخرج برنامج تونسي حير العلماء في العالم، فأغلبية العلماء بحثوا ثم بحثوا ثم بحثوا ولم يجدوا شيئا يضحك الناس، رغم تقليبه يمينا ويسارا، فإن أغلب علماء العالم حاروا ولم يجدوا أي نكتة تضحك الناس، وهذا ما صرح به العالم في مجال الضحك جروخن ايفن. لا أنكر أن هذا البرنامج ناجح في العالم كامل، ولما شاهدناه في تونس قلبناه يمينا ويسارا وبحثنا ودققنا فيه فلم نجد أي نكتة أو أي شيء يضحك. وللأسف المؤسف عندما تفرجنا فيه كثيرا لدينا زميل انتحر. هل تسمع ماذا أقول؟ انتحر من البساطة. ولا أتحدث عن ابنتي التي للأسف المؤسف وجدت لقطة على اليوتيوب وأنها الآن في حالة حرجة جدا. لقد أصابها اكتئاب حاد عندما شاهدت لقطة الفرزيت أو ماذا تقولون له في تونس. ومن الآن فأنا سأقدم اعتزالي من العلم وسأستفرغ لزرع البطاطا. وبالله سامحنا، شبينا في الفلوجة نسينا احنا، شبينا نسينا الجماعة اللي مثلوا في ال lycée شارفين، راه ما همش صغار، ما همش des adolescents. ظهرلي أصغر واحدة في ال lycée نعيمة الجاني. السلام عليكم خويا. السلام بابا، تفضل. جيت ال casting فلوجة. casting فلوجة، قداش عمرك انت؟ عمري 17 بالضبط. لا كبير برشا، 17 باش نحطو باش تمثل وزير، باش نحطك مدير، باش نحط. سامحني صاحبي، ما صغير صغير تنجمش تمثل معنا، ان شاء الله في فرصة أخرى. اي كاك اي، أني لاهي بال casting جوي به. وليدي نحب نمثل في الفلوجة. ترى لا ما شاء الله ما شاء الله ال profil حسنا به. جي السؤال حاجة، قداش عمرك؟ عمري 89 سنة. 89، يا ربي يا ربي أنعمت فزت. هذا اللي حشنا به profil ك أنت تعرف شنو تجي بالضبط في الفلوجة؟ تجي تقري في الابتدائي، وجهك نتاع ابتدائي، جبتي المنسج نتاعك، عندك شوية مع النحو والصرفة برا هاكا في ال classe هذيك، ثلاثة فراشات. c'est bon لقيت البطلة نتاع المسلسل صغيرة، حليب مازلت حليب. وسامحوني يا اخي نوح يعيش في الشجرة اللي قدام ال lycée ولا شنو؟ شنو باش نعمل انا تو؟ بوزولية ابو خدشونية يجري شريك واحدة جديدة صح عليك. باهي قل لي شنو هي الحل؟ فانا شجرة يسكن نوح. هذه هايكا ريت بلوتو. يا نوح يا نوح يهبط عاد. ما حبش يهبط، عندي الحل نتاعو. لو عندي كعب اكستا اهبط. وين الاكستا؟ هاي هاي برا بابا. غريت كيفاه؟ الحمد لله الحمد لله يا ربي نوح منا هادي على خاطر الكرهبة شعرة ولا ما ضربتوش أصلا، كرهبة بعيدة كيلومتر، فهمتش مناش خايف. هادي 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 اش بيك يا بنت؟ بدي رد بالك. الحمد لله الحمد لله. الطيارة الفوق شعرة لا ضربتك. مازلت تاكل في الاكستا؟ اي وهو يجي رمضان وما يصيرش هكا؟ مالا باش توانسة، باش احنا ممثلين توانسة solidaires ونحبوا بعضنا ونحبوا لبعضنا الخير. تي انا بدي استغربت. ظافر العابدين يقول ما عندناش الحق احنا كممثلين باش نقيموا اعمال غيرنا. ظافر العابدين ما عندوش حق باش يقيم، لانه ظافر العابدين ماهوش ممثل اكاديمي، ما عندوش ادوات التقييم، ممثل رائع ما عندوش ادوات التقييم. انا يا سيدي انا استاذ فنون وادرس محور كامل اسمه محور النقد. هل انت ممثل مسرحي؟ لا. ملا فنان؟ لا مانيش فنان. ملا كيفاش تنجم تقيم الممثلين؟ نقيم الممثلين وين المشكل؟ تحب نقيم لك فتحي الهداوي؟ ترى ورينا. الو oui فتوح، هاي قوم قريب يذن الصبح. ها شخاول تحب نقيم هند صبري؟ وما كنتم تحبوا نحكيو مشاكل التونسي بالحق في الدنيا؟ هاوك ردة فعل سفيان الداش، ردة فعل أي تونسي كي تاكسي يقول له ماكش في ثنيتي. انت هو مرة أخرى؟ اي يعني هو ماشي صح. ماشيين للدندي. ماكش في ثنيتي. وبالله نداء استغاثة، راهو مش اي جملة نحطوا تحتها sound effect، sound effect. اسمع نقول لك عايش ولدي، اتلهي بخدمتك، نحاها من مخك المرأة زيد توجع في قلبك. يا امي صباح الخير. شو الصوت هذا؟ يا امي برسمك السبدري الاكحل هذاك وين حطيتي؟ شكون يعمل بالصوت هذايا دف دف؟ يا دي قلت لها وين السبيدري؟ راهي حكاية عادية، علاش تعملي في ال suspense مع الوالد يرحم بوك؟ امي برسم انتك مصروفي نعم. وسامحوني يا جماعة سامحوني، اما اصحاب النوردو عندك حلين، يا عمي يحول، خاطر هذا الكل ما شافوش خشم الراجل Blanche-Neige. يا بتا. خرجوا من البواطه وساقوا الكرهبه وما شاف حد خشم الراجل. شنو هذا اللي في وجهك؟ هذا اقسم بالله العظيم فارينه. فارينة؟ فارينه ولا فارينه، كنت تو في جولة رسمية قالت لي بيض الله وجهك. ايش راني باش نسود لك وجهك في البحر؟ بالله جنجون، جنجون شو يعمل في المسلسل؟ من اللي بدا هو مطيشينه في الخلا نهار كامل يلم في الرمل. هذه فاش يبني الراجل يرحم والديكم مسلسل وفاه وهو انت تلفت تلقاه حتى يجور ربي ما فماش بجنبه، بيش بناهي. تفضلك. اسمع انا قلقه شوية، ما عينيش باش نروح، بس ايش نقعد بحذاك شوية؟ نعطلكش؟ بالعكس هذا بيا ديما قايلة وتجي. يسمعني الطفل هذاك شنو حكايته ديما هكاك شاد الباله؟ يا هذاك حكايته حكاية، قال لك ملي صغير بيو هدالو باله، فهمتني؟ مطيش غادي في الخلال المخلي، قال لك نهار كامل شدك الباله ويلم في الرمل، فاش يبني الله اعلم. حتى كي كان صغير هزوه للبحر، قال لك يلم رمل ويبدا ياكل فيه. ايوه والمعلم؟ المعلمة كيفه؟ قال لك تاكل معاه في الرمل. ان شاء الله تكون ما عجبتكمش الفيديو، ما تنساوش يا جماعة كالعادة j'aime، تحطوا des j'aime، تحط commentaire، برافو سلام سيا، زيدنا في الحلقات، اخدم على روحك، صبح للصباح وانت تعمل في المونتاج ما يهمنيش فيك، قال لك حتى حد عمل سلام سيا يرحم والديكم. وكالعادة ولا عوايد توا presque 13 سنة، abonnez-vous abonnez-vous d'abonnez-vous.